تحبون الاطقم وفر لكم هالاطقم الحلوة بالوان مختلفة وبنقشات مختلفة. دائما الكوخ يهتم بكم ويهتم باناقتكم ويوفر لكم كل الاشياء اللي انتم تحبوها وبانسب الاسعار. يلا تعالوا وياي خليني اراويكم جمال هذا الطقم. الخامة مالته كلش حلوة، يعني بصراحة كلش تسفي ولطيفة ومتوفره بها القياسات. يعني انتم هذا اللون الثاني مالتها يجنن، طبعا الرصاصي باقي بيه قطعه واحدة، وهذا اللون الاسود. كلش حلوات هاي الالوان والموديلات الحلوة اللي وصلت لنا من الاطقم النسائية. شوفوا هذا الموديل، طبعا يكون فستان تجي ويا هاي الشوكته كلش حلوة وكلش راح يناسب المحجبات بسعر جدا مناسب، بسعر 15750 فقط. متوفر بهذا اللون الوردي والرصاصي واللون الاسود. بعد شنو عندنا اراويكم؟ شو الجمال هذا؟ شوفوا ايش قد cute، حبيته هواية. هذا الموديل سعره 14750 فقط، متوفر بس باللون الاسود. تعالوا بعد خلينا نشوف شنو موجود. طبعا هذا الموديل رجعنا احنا كررنا لكم اياه لان انتم حبيتوه، كلكم طلبتوه من عندنا وشفتوا جماله. متوفر بهاي الالوان الحلوة بسعر 16750 فقط. شوفوا جمال الالوان، wow ترى تجنن، كلش حلوة الالوان، حبيتها هواية ومتوفره بيهم قياساتكم. شنو اراويكم بعد؟ خلينا نشوف شنو اراويكم. خلينا اراويكم هذا الجمال. شوفوا شنو الموديلات حلوة، ماركات مختلفة وباسعار جدا مناسبة. هذا الموديل متوفر به اللون البيجي والاسود وحتى الرصاصي موجود به. شوفوا الجمال هذا، شوفوا ايش قد حلو انيق، لطيفة هواية بسعر 16 وربع فقط. متوفرة بالقياسات اللي انتم تردوها ومتوفر به ايضا باللون الاسود. هذا اللون الاسود مالته يكون بهالشكل، تشوفون الخامة مالته كلش حلوة. شوفوا الجمال، صراحة هواية أطقم وهواية بضاعة حلوة، يعني لازم تجون انتم تشوفون بنفسكم. بعد جمال ايش قد قطعة حلوة ولطيفة بخامة تجنن، متوفر باللون الجوزي وهذا اللون الوردي. أي طقم حبيتوا أي لون حبيتوا أكيد نقدر نوصل لكم إياه لحد البيت. خدمة توصيل متوفرة داخل بغداد مجاني والمحافظات 6000 فقط.